السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأهلا ومرحبا بكم في قناة وصفة وإفادة. نتمنى تكونوا بخير أنتم وأولادكم وأهلكم إن شاء الله بصحة وبسلامة. الفيديو ديال اليوم، احنا في هذا الوقت في موسم ديال الشتاء. الأطفال ديالنا كيتصابوا لنا بنزلات البرد، كتكون بعض المرات كتكون قويه، وكيكون الصدر ديالهم عامر، وكتكون فيهم ديك الحاله ما يسمى عندنا في المغرب ببودارك. هو معروف ان الصدر كيكون عامر، والطفل ما كيبقى قادر لا يطلع لا يهبط. المهم هاد الوصفه هي من التراث، من القديم، والناس كلهم كيديروها، وانا شخصيا كنت دائما كنديرها الاطفال. اذا غادي نحتاجو كاس ديال زيت الزيتون، وعندنا الخزامه عندها اسم اخر، هذا نحطه في صندوق الوصف. اذا هاد الطريقه اللي غادا نوريكم دابا هي كتبقى عندنا دائما، ما كتخطاش البيت دائما، ويقدروا يديروها الكبار والصغار. اذا اولا غادا نقي الخزامه، نحيد من هذوك العويدات، وغادا نطحنها باش نحصل على كاس ديال مطحون الخزامه. اذا ابقاو معايا نطحنها ورجع لكم. اذا ها هو المطحون ديال الخزامه كيف شفتوا. ها هو غربلته، واللي غربلته بقى على هذا الشكل، انه كيولي عندنا طحين رقيق جدا. اذا ها هو كاس. هاد الطريقه غادا نديرها في حمام مريم. اذا غادا ندير وغادا ناخذ هذه باش غادا نبقى نحركها. اذا درت كاس، جاتني شويه عاقده وانا باغا نحصل على بزاف. اذا غادا نزيد نصف كاس ديال زيت الزيتون، اذا ها هي. اذا دابا غادا ناخذ كاسروله اخرى اللي غادا تجيني هذه فيها باش نديرها في حمام مريم. اذا بقاو معايا باش نكمل الطريقه. درتها، غادا نبقى نحرك فيها بحال هكا حتى توصل درجه الغليان. انا كنطحنها باش كتعطي المفعول ديالها مزيان.
إذا ها هي الوصفة ديالنا تقريبا وجدات. هاد الخزامة طلقات فيها الزيت. اذا صافي غادي نطفي عليها وغادي نديرها في قرعه ديال الدجاج. بقاو معايا. من بعد ما كملنا الوصفه ديالنا غادي نديرها في قنينه ديال الدجاج بهذا الشكل. اذا ها هي وغادي نسدها. اذا ملي نحتاج الزيت هو ملي كنخليه كيتصافى وكيولي بحال هكا. وليني انا ملي غنحجو غادي ناخذ القاروره وغادي نرجها بحال هكا مزيان، وغادي نجيب الصفاي باش ناخذ منها القدر اللي كنحتاج باش نصمت الوليد ولا البنيه اللي كتكون كيعاني من البرد ومن ارتفاع درجه الحراره. اذا كنشد هاد الزيت بحال هكا وكنبقى ناخذ بهذه الطريقه بحال هكا وتندهن الصدر ديال الطفل ولا البنت، الصدر والظهر مزيان. كندهنهم مزيان بهذا الشكل بحال هكا وتا نغطيهم وغادي تشوفوا بلا الوليد كيتعرق. وهاد الطريقه راه يديروها كبار ولا صغار، مهم هي طريقه زوينه بزاف ضد البرد ونزلات البرد. راها مزيانه بزاف وبالتجربه انا مجرباها سنين وسنين وديما هذه ما كتخطاناش من الدار. اذا احبابي وصلنا لنهايه الفيديو. نتمنى باش تدعموني وما تنسوش زر الاشتراك والاعجاب بالفيديو وتبارطاجيوه للناس كلهم اللي محتاجين لهاد الوصفه، على حقاش هاد في موسم الشتاء كي يكون نزلات البرد حاده بزاف. وهاد الدواء هو سهل وطبيعي 100% ومفيد. اذا وصلنا لنهايه الفيديو. دمتم في رعايه الله والى فيديو اخر ان شاء الله.